صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح الطاقة الإيجابية، صباح كما قلت لكم. نتمنى لكم الخير. البنات، بالنسبة للناس اللي دخلوا معنا جداد، مرحبا بكم. شرف لينا تكونوا معنا في المجموعة ديالنا وتكونوا كذلك في ال réseau ديالي ديال سعاد القاضي وديال الناس اللي معايا في المجموعة ديالي كلكم، كل وحده هنا بسميتها. تبارك الله عليكم، ما شاء الله عليكم، مستقبل زوين كنتظركم، احلام، وكنتظركم كذلك تحقيق الاحلام ديالكم في هذه الشركه، لانكم كما خدمتوا وكما ضربتوا تماره وكما باغيين توصلوا راه غتوصلوا. كاين شي وحده في الدنيا وما كاينش شي انسان على وجه الكره الارضية ضرب تماره ولا خدم ولا عطى من كل جهد وعطى من كل قلبه وما وصلش. راه الجهاد والخدمة والتماره والتعب كيعطي النتائج ديالو. انسان كيما في اي مجال، راه في اي domaine، راه الناس الناجحين في العالم راه ما جاوش ونجحوا، راه دازوا بمراحل كثير ديال العذاب، راه طاحوا وناضوا، طاحوا وناضوا، طاحوا وناضوا واستمروا. يعني كنقول لكم ديما الانسان يعطي لراسو فرصة، ما يبقاش يتراجع، يعطي لراسو فرصة ديما. ديك الفرصة ما كتانيلاش، ما كتحيدش من حياته. ديما عندك فرص، فرصة النجاح هي اللي اكثر اهمية من اي فرص في الدنيا. انني نخدم على راسي وننجح، ما نبخلش على راسي وما نتراجعش، ومن كذلك ما نقولش انا راه ما نعرفش ولا هذه. ديما تنقولها لكم، ديما تنقول لكم ان الانسان يعطي راسو انه يتعلم، لانك الا تعلمتي فعلا غتحققي كلشي. لان شركة فيرونا جايبه لك كلشي، عطيك الارضية فيها كلشي، جايبه لينا الشركة، جايبه لينا المنتوج، جايبه لينا ال transport، جايبه لينا التوصيل حتى لديورنا، جايبه لينا، مخلصة علينا كلشي، دايرة لنا projet في قلب projet. انت كديري واحد ال projet ديالك في قلب projet عالمي، يعني ال produits كيجيو من اوكرانيا، كيجيو من بولونيا، كيجيو من المانيا، وكيجيو من اليونان. يعني هنا كتعرفي الجودة والمنتوج ديالك من جاي، من مستورد، فين تصنع. هنا كتعرفي القيمة ديال المنتوج ديالك. اذا خديت واحد المنتوج من واحد الشركة ودرت ليه الترويج وبعته، غنعرف راسي اش كندير، عارفه راسي انني راه غنستقطب clients صحاح، وواحد غيقول لواحد وواحد غيقول لواحد، حتى غتولي انت معروفة في المجال ديالك. بغيتي تبداي التجارة ديالك، درسي المنتوج. اول حاجة كدرسي المنتوج، كتعرفي المنتوج ديالك انك غتبيعيه، ما غاديش هو شي حاجة اللي غادي الانسان غيدير عليها تعقيب ولا غادي يدير لك واحد ال réclamation ان هذا المنتوج ما زوينش ولا، بالعكس غتربحي ال client وغادي تمشي بعيد في التجارة ديال انك البيع المباشر. علاش كنقول لكم خدموا على انكم تبيعوا، حيت المنتوج ديالكم زويون بزاف. بالنسبة للشركة ديالنا، هي شركة معروفة، شركة عالمية، شركة اللي جات دخلت المغرب 2016، حققت اكبر مبيعات واحد داك العام ديال 2016، كانت من ال meilleures وكانت من المميزات ديال هذه الشركة انها سبقات كاع الشركات في البيع. علاش؟ ماشي ارتكزت على المنتوجات التجميلية لكي انهم كلهم شركات، لا اي شركة في المغرب كتدخل بالمنتوجات التجميلية، كتدخل بالروايح، كتدخل بالمكياج، كتدخل بالستيكات، كتدخل بالكريمات، لكن الشركة ديال فيرونا دخلت بواحد التغيير في البيع ديالها، هو المنتوجات ديال الجلد، منتوجات من ناحية انك انت كتعاني من واحد المشكل في الجلد ديالك. شركة خدمات على هذه القضية، جابت لنا منتوجات bio، منتوجات طبيعية، منتوجات اللي كتعالج البواسير، كتعالج les varices، كتعالج الشامبينيو، كتعالج التولال، كتعالج البهاق، كتعالج الصدفيه، هاد المشاكل اللي ما كيبغي حتى واحد تكون عنده. راكم عارفين الانسان لا تحرق كيبغي علاج سريع، الانسان لا تضرب في صبعو ولا تجرح ولا شي كدمه مع السداري ولا شي حاجة كيبغي علاج سريع. يعني كتناط لك واحد السخانه ما كتبغيش تطول فيه، كتبغي تعالجيها. وهنا هذه الميزة اللي ميزات شركة فيرونا، انها جابت لنا الفا فارم، حصريا اللي كتواجد في شركة ديال فيرونا، ما كايناش في شركة اخرى في المغرب. وهاد la marque عالمية، يعني قلبوا على الفا فارم تبارك الله ما شاء الله، واحد la marque اللي هي bio طبيعية، يعني ميزاتها شركة فيرونا. اذا حصل على جائزة الايزو مصدق عليه من طرف وزارة الصحة والاتحاد العالمي الاوروبي. يعني هنا باش كتعرفوا سطروا هذه القضية انها حاصله على جائزة الايزو، يعني معروفة بان la marque ديال فيرونا انها مهمة وجوده العالية والجودة التقنية في المنتوج والخدمة اللي خدمت لك واحد المنتوج وجابته لك بثمن مناسب جدا جدا. كترتكز على جوج ارباح، الربح المباشر والربح الغير مباشر. اشنو هو نقول لك الربح المباشر وشنو هو الربح الغير مباشر؟ غتسولي راسك من غتدخلي شركة فيرونا غتقولي هاد الشركة شنو هي، شنو كدير، شنو غنستنفع انا الا دخلت ليها، شنو غنستافد انا الا دخلت ليها، اشنو غتعطيني هاد الشركة. هذا سؤال كيسولو اي انسان دخل شركة فيرونا، انك غتعطيك بزاف الحوايج، ان تعطيك البيع المباشر 30% من الكتالوج، لانك كتاخدي منتوج ناقص عليك 30% وكيوصلك حتى لدارك، فيه la livraison، فيه التوصيل، فيه. كلشي، في اي حاجة انت بغيتيها. مازال بغيتي منتوجات تجميليه، منتوجات كذلك طبيه، منتوجات ديال التنظيف، اي حاجة احتاجيتيها لدارك كتاخديها. انت غتمشي تقداي؟ لا، ما نتقداش، عندي الشركة ديالي وعندي le code ديالي، اذا غندوز la commande في التليفون ديالي وغتجيني حتى لباب داري وغادي نخلصها. هذا هو البيع المباشر. وكذلك البيع الا بغيتي تطوري راسك وبغيتي تنفعي راسك، كديري مشروع في قلب مشروع كبير، مشروع صغيور ما كيحتاج لا انك ديري راس مال، ما كيحتاج انك تجيبي منتوجات تمشي تشريهم واحد راس المال كبير، ما كيحتاج محل، من دارك، خدامه من دارك. اذا كوني ذكية، شدي تليفونك وروجي راسك. داك التليفون الا ما كانش غينفعك ما عندك ما ديري به. اذا غنهضر لك على الغير مباشر. اشنو هو الغير مباشر؟ غير مباشر ان الشركة كتجمع لك واحد الفلوس في الاخر الشهر وكتعطيها لك commission ولا remise. كيفاش غتجيك هاد الفلوس؟ كيفاش كتجمع لك هاد الفلوس؟ ملي كتبيعي انت للشركة، انا الفريق، انا ماشي بوحديتي، انا كنجي كنبيع للشركة 30% ربحتها مباشرة مع الشركه. ولكن انا ملي كنبيع واحد ال somme كبير للشركه، مثلا بعت لها واحد 60 ولا 80 ولا 100 الف ريال، الشركة راه كتقول لي تبارك الله عليك، راكي بعتي وخديتي 30%، ولكن اجي خدي من عندي الربح. انا الغير مباشر هما دوك النقاط، هما ان les produits كيتحولوا لك النقاط، والنقاط كيتحولوا لك فلوس، حيت اي منتوج في الشركة ديال فيرونا فيه النقاط. produit مثلا كيخرج لك ب 1800 راه فيه 18 نقطه، النقطة هي 4 درهم فاصلة 68 درهم، هي 5 درهم تقريبا. إذا هنا كتعرفي بأن الشركة راه ما كتميزات في المنتوج ديالها، تميزات كذلك في ال système ديالها، يعني دايرة خطه انك تخدمي وتعطيك عليها salaire. خطه شنو هي؟ هو المستويات. جابت خطه للمغرب، دخلت هاد السيدة مدام ابتسام سيو بدر، جابوا مشروع ديالهم جاهز وصيبوه وقادوه على اساس ينفعوا المراة المغربية في المغرب. داروا لهم مشروع انهم يربحوا من المبيعات ويربحوا كذلك من المبيعات اللي هما الفريق. يعني كل ما انني بعت انا والفريق ديالي، كل ما هاد الشركة كتعطيني واحد نسبه الربح على ديك المنتوجات اللي بعت ليها. بعت لها مليون غتعطيني على حسب مليون، بعت لها 2 المليون غتعطيني على حسب المليون، لان كل حاجة غادي نهضروا عليها. لان باش كتعرفي ال commission ديالك راه كتضربي في واحد النقطه، هي 4 درهم فاصلة 68، ولكن ملي كتجي تصرفيها 3 هي 3 دراهم فاصلة 9. هنا كتعرفي ال commission ديالك، كتحسبي كل شيء. تبارك الله كل شيء عندهم، كل شيء معروف، كل شيء كيحفظوا لك، كل شيء يدربوك، كل شيء كيعلموك، لان عندنا فريق اللي كتعلمي فيه كل شيء، عندنا groupات اللي كتعلمي فيهم كيفاش تعرفي تخدمي على راسك، كيفاش تبارطاجي في الفيسبوك، كيفاش ديري les pages، كيفاش ديري تيك توك، كيفاش كذلك تهضري على المنتوج ديالك، كيفاش ثقافة المنتوج. شواهد كثيرة فكثيره كيديروها القائدات اللي معنا، وكيديروها كذلك الناس يلاه كيبداو. une fois كتجرب واحد السيدة كريمة اليدين ولا كريمة الرجلين، هذيك الساعة كتخرج بشهاده. هذه هي باش كنقول لكم الشركة تبارك الله فيها المنتوج، فيها القائدات الزوينين، فيها كذلك ال parrainage، فيها كذلك سلم النجاح اللي تبارك الله سلم ناجح وصادق 100%. قد ما انك كتنجحي قد ما هاد الشركة كتعطيك على قد المجهود ديالك وعلى قد الخدمة ديالك. اذا هنا كنقولوا شركتنا شركة ديال فيرونا، شركة لان قويه، شركة لان المصداقيه. هذه باش نقول لكم الريال اللي دازك في la ristourne ديالك كتاخديه، كيدوزك ال compte ديالك فوق 500 درهم ال compte، تحت من 500 درهم كدوزك في la commande. كدوزي la commande كتلقاي commande كلها مثلا 400 درهم جاتك في la remise، كدوزك في la commande. درت commande فيها 500 كنخلص فيها 100 درهم، درت commande فيها 400 درهم ما كنخلص والو، 0 درهم، كتجيني la commande حتى لداري. اذا البنات واي وحده دخلت جديده، تشبتوا بهاد الشركه، تشبتوا بخدمتكم وخدموا على راسكم، لان جاتكم فرصة بين يديكم ما كتعوضش وما عمرها غتجيك. وكوني على يقين الا عطيتي من جهدك ربي سبحانه وتعالى كيعاونك وكيكافئك مكافأة كبيرة أنك كتخدمي وأنتِ جالسة مربعة يديك، وأنتِ جالسة ماشي مربعة يديك كتخدمي، أنتِ جالسة زعما في دارك سخونة وسط وليداتك، وسط دارك، وسط عائلتك وخدامة، و mandat في الشهر كتجيك كل شهر كدوزك للشهر ديالك، كدوزك ال compte ديالك. إذًا فين كاينة هاد الخدمة وفين غتواجد هاد الخدمة؟ كايناش البنات، الناس راه كتخرج تضرب تمارة باش كتجيب واحد ال somme ديال الفلوس، ماشي somme كبير وإنما somme صغير. راكم عارفين السميك شحال عندنا في المغرب ابتداء من 3200 درهم. حنا هنا في شركة فيرونا 3200 تقدر تشديها في 15، تقدر تشديها في 18، يعني فما بالك لو وصلتي ل 22 راه كتوصلي لمليون، مليون ونص، 7000 درهم، 8000 درهم. إذا راه 6 مليون ومليون ونص و2 المليون راه دكاترة وملي كيتخرجوا يلاه كيشدوها دكتور ضرب تمارة، قرا وحفظ دماغو باش كيشد ال salaire اللي كتشدي نتيا خدمتي عليه في واحد مدة عام ولا 6 شهور ولا 8 شهور، وليتي نتيا شاداه. في واحد المدة اللي هي وجيزة، وشاده salaire ديال دكاترة اللي قراو قراو قراو. اذا كنقول لكم راه فرصة لا تعوض البنات، فرصة لا تعوض. ونتمنى نكون فسرت لكم ولو شوية على الشركه، لان الشركة ماشي شي حاجة صعيبه، مبسطه، بسطيها تبسطك صافي. الحياة مبسطه، الانسان كيعقد الامور راه كتعقد الامور. الا بسطتي الامور ربي سبحانه وتعالى كيعاونك وكيسر لك امورك وكيزيد يطلعك ويطلعك في المقام ديالك. اذا قيمتك من راسك وخدمتك من راسك، وانت اللي غتخدمي وانت اللي غتحطي راسك في الخدمه، لانك انت اللي باغا توصلي. راه ما تنتظريش شي واحد غيجي يجرك. فعلا حنا كنعاونوا بعضياتنا، كنحفزوا بعضياتنا، كنعطيو لبعضياتنا المعلومات كاملة، ولكن كالرغبه والطموح والعزيمة كتنطلق منك انت. انت شنو باغا في الدنيا، انت اش باغا، فين توصلي، شنو باغا، واش باغا تبقاي جالسة ما ديري حتى حاجه. اذا اختي هذا كيبقى لك القرار، انت شنو بغيتي في هذه الحياه.